صباح الخير. شو هالابتسامة هاي؟ كيف حالك يا وسيم؟ هاي محمود. رايحين اليوم على المزرعة، استنوا فعالياتنا. بدنا نروح على المزرعة هذيك اللي رحنا عليها هذيك هذاك الماضي. استنونا. وصلنا على المزرعة. هاي الشجر. هاي جوري، جوري. فعاليات جميلة. هاي محمود جوا المي. خايفة يا زوزو؟ تقريبا المي 2.5 متر، يعني كثير كثير غميقة على الصغار طبعا. هاي محمود، هاي زوزو. ماما عادي روحي للنص، ما انت لابسة عجل. وسيم. طيب اضحكي اضحكي، خليكي واقفة اضحكي. وسيم اضحك، وسيم، وسيم اضحك، وسيم اعمل هيك، اعمل هيك. يلا بدك تطلع وتنط؟ يلا. طبعا محمود ينط جوا المسبح اذا مش سامعينه. يلا 3 2 1. عزيزي المشاهد، هذه القفزة ليست لأصحاب القلوب الضعيفة، انتبه. قبل لا انسى اعملوا لنا like واشتراك وتفاعلوا كثير على القناة. vlog اليوم يوم كامل بالمسبح زي ما انتم شايفين. خلينا اصور المناظر الخلابة هون، شوفوا الشجر. طبعا الشجر هو اللي محلي المزرعة، المكان المسبح والمزرعة صراحة، يعني الشجر كثير حلو. طلعوا. شايفين الشجر ما احلاه، بجنن كثير، بمعطي طاقة هيك حلوة، طاقة جميلة بصراحة. سومة بسبح. وسيم حلوة، وسيم، وسيم كيف المية؟ حلو؟ حلو ولا لا؟ دير بالك، دير بالك، انتبه انتبه انتبه. طلع علي اصورك صورة مصغرة، طلعي اضحكي، لا اضحكي منيح، طلع علي، اعملي هيك هيك هيك، جسمك. يلا. هاي شيخ الشباب، يلا فرجينا حركات السباحة الحلوة. طبعا محمود تطور شوي بالسباحة عن قبل. احكوا لنا رايكم، هو هيك متطور ولا لا؟ عبى الدنيا، عبانا، حممنا واحنا واقفين. طبعا زوزو بحالها دايما. طلع اختي مشطر البنات، يا اختي طلع مشطر البنات، طلع مشطر البنات، اطلع. بعطيكم معلومة للسباحة. تفضل. بعطيكم معلومة للسباحة. إذا أنتم كنتوا بتسبحوا زيي، كنتوا مخنوقين، صح؟ إذا ما كانوا مخنوقين بتسبحوا. معك حق، مزبوط. زوزو. لا ما في الوزيرة، ما في الوزيرة. تعالي زوزو. زوزو بتموت خوف اني اصيبها، مش عارفة ليش. هبلة. طلعوا. شوفوا صينيتنا، طبعا كنت اصورها بس ما لحقنا. هي قهوة، هي كيكة نسكافيه. المشكلة مش يعني الخيار. منظر مشهي. دوالي على الغاز ركبناه. ألذ طبخة جولينا الجولي. ايش هالحركات هاي؟ مش عارف تسبح؟ مش عارف تسبح؟ بعلم موزة موزة موزة. ايوه. ما تنط، بلاش توقع تتزحلق. لا والله منها. شوي شوي. يلا نط شوي شوي، يلا نط. لا لا ما تخاف، نط. جواد بينام على الأرض. هاي حضرنا الغداء قدرة. محمود وموسى تسابقوا من هون لهناك، نشوف مين رح يسبق أول. 1 2 3. اول. اوه موسى مع هيك مسك ايدي. بس موسى قريب قريب قريب. يلا يلا يلا. استنوني. وين وين لما توصل. برافو محمود الفائز. طيب المشكلة ما بقدر أصوركم لهناك لأنه في بنات. شو حتعملوا؟ بدنا نسوي حركات انا وياه. اسمعوا، امسكوا ايدين بعض واسبحوا مع بعض، اشوف زي الاميرات. انزلوا انزلوا تحت الشلال، انزلوا تحت الشلال. اسمعوا احكي لكم على فكرة، احكي لكم على فكرة، امسكوا ايدين بعض ونشوف مين رح يسحب الثاني، مين رح يقدر يسحب الثاني. احكي لك ليش انا مش قادر اسبحه؟ لانه هو ماسك الحيطة. عينه على الفوق، طلع على الفوق بتلاقوه. غص سيب الحيطة. ما انسحبت انا. سحبته؟ اسحب نشوف. خفت من الباب؟ هذا صوت الباب يا ماما، مش صوت اشي، صوت الباب. ماما خلص خلص حبيبي خلص. خفت خفت؟ ثلاثي المرح. تعرفي ان طفلك محتاج على الاقل 6 مللي جرام من الحديد يوميا، اللي بيعادل تقريبا 20 مللي جرام او كوبايتين بس من بيبي. الحديد بس المستقبل. محمود شو صاير بينك وبين زوزو؟ بديش اعطيها نظارات، اعطيني صاحبي. بصير الواحد ياخذ من اخته ويعطي صاحبه؟ يا غدار. انا ما بحبها. لا العب فيها شوي ورجع لاختك. لهم ساعة بيلحقوا ورا بعض على النظارة، بطوشوا عليها. طبعا انا خليت محمود ياخذها لانه زوزو كثير اخذتها ولبستها، صح؟ مش عارف ايش مالهم بركضوا ورا بعض. ولك ايش فيه؟ شو مالك؟ ولكم ايش فيه؟ ليش بتهرب؟ يا عيني صورة حلوة هاي محمود، طل هون طل هون. تعال وزع البنات وتعال. بنات اوعي تيجي درة في المية زوزو والبنات. خلصوا الأطفال السباحة، شوفوا ما أحلى منظر المسبح في الليل. واو بس المي باردة ترى، ما بدفوها، ما بعرف ليش. شوفوا ما أحلى المنظر. أجواء أجواء، wow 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 ديسكو. هاي جوري. كيف الرحلة جوري اليوم؟ حلوة؟ جوري عجبتها الرحلة اليوم طبعا، ومحمود ووسيم وزوزو ما طلعوا من المي أبدا إلا لما صاروا بدهم يتغدوا، وهذا والشمس كانت كتير حامية فطلعناهم، صح جوري؟ هاي جوري طلعناها من المي ولبسنا لأنه بدنا نروح. وسيم نايم ومحمود هي مع موسى. شوي هلا أصور لكم إياه. زوزو كمان بتاكل، هيها هناك ما بقدر أصورها، حواليها كتير. أيوه شايفينهم. ولا تنسوا تعملوا لنا like واشتراك على الزر الأحمر تحت، وشكرا لكم. Bye. اعملي bye، سكري على الكاميرا. Bye.